ازيكم في اول حلقه من البودكاست اللي احنا مش عارفين اسمه لحد دلوقتي، بس ان شاء الله نوصل لاسم. ولو عندكم اقتراحات ممكن تقولوا لي تحت في الكومنتات. الحلقه دي انا قلت اعرفكم الاول احنا هنعمل ايه في البودكاست. احنا ان شاء الله هنحاول نكلم ناس ذو قيمه في المجتمع، صحاب بيزنس، صحاب مطاعم، او حد له علاقه بالمجال الطبي، ونتكلم معاه ونشوف قصه نجاحه وتطوره. دي حاجه. تاني حاجه قلت ابدا معاكم بمين انا بعمل ايه. أنا اسمي أحمد محمد يونس كراي. أنا في الأساس مهندس معماري وشغال الشغلانة دي لحد دلوقتي الحمد لله. شغال في اسكندرية في مكتب استشاري كبير، وكمان شغال طبعا انتيرير وتشطيبات، يعني شغال في كل المجال ده عامة. ده شغلي الأساسي. وحتة السوشيال ميديا دي بدأت كده بالصدفة يعني. والفيديو ده هشرح لكم يعني أو هقول لكم إيه اللي خلاني أوصل للمنطقة دي أو للزون ده. برضو في حين يعني لو حد عايز يجرب. وميزة ان البودكاست ده ان انا بتكلم بطبيعتي، وان احنا مش محضرين كلام، انا اللي هيجي في بالي هقوله. فحاولوا تستحملوني، حاولوا تستحملوا برضو حتة كده. بس كده. وان شاء الله الفيديو ده يعجبكم. حاولوا تعملوا كومنتات، تشيروه، تشوفوا حد لو حابب يبدأ تصوير ممكن يستفيد في الموضوع ده ازاي، او يبدأ سوشيال ميديا. وبرضو حبيت أصلح مفهوم وصل للناس غلط شوية في دمنهور بالذات، عن حتة البلوجرز والفيديوهات على السوشيال ميديا ودول بياخدوا فلوس والكلام ده كله. فهنبدأ الأول في حتة أنا إزاي بدأت تصوير. أنا كنت شغال في الكلية الحمد لله، كنت شغال مهندس عادي في الكلية، نزلت في مكتب. وبعدين في فترة كده فاضية في أجازة نص سنة حد اقترح عليا إن أنا أخد كورس ديجيتال ماركتينج، جوز أختي. أوكي. فأخدت الكورس ده، كان تبع يوديستي، تبع وزارة الشباب والاتصالات، كان هم عاملين يعني كولبريت مع يوديستي. اخدت الكورس، اخدت البيجنر واخدت البروفيشنال، واخدنا شويه في الكورس ده، اخدنا شويه حاجات ليها علاقه بالسوشيال ميديا، وازاي تعمل قناه او بيج على الفيسبوك، وازاي تاسس الموضوع ده، وازاي ممكن تكسب منه ارباح، او ازاي ممكن تكسب منه تعمل اعلانات او ايا كان يعني طريقه الربح. وبعدين ازاي بقى تعمل اناليسيس شويه للناس، اللي هو تحلل الناس، تحلل شخصيات، تشوف السوق محتاج ايه. فانا بدات اصور في دمنهور، لان كان في عجز شويه في الحته دي في دمنهور، ما فيش ناس كتير بتعمل ده، او ما كانش ساعتها في حد بيعمل ده يعني. الحمد لله كنت اول واحد ممكن يكون عملها، ما اعرفش في حد تاني عملها ولا لا. ممكن يكون حد جرب بس فشل فما كملش، الله اعلم. بس الحمد لله بدات في تصوير المطاعم. قعدنا نصور مثلا سنه ونص تقريبا. كنت انا واصحابي يعني بحب اوجه لهم الشكر كلهم، استيفوك زوايا كلهم بحبكم، كانوا دايما معايا بيصوروني. بنشتري مع بعض اكل واجرب الاكل بتاعهم عشان يبقى فيه فرايتيز اكتر، يبقى فيه حاجات كذا صنف وكده. وبعدين الحمد لله بدات في شركات بدات تكلمني احنا عايزين نعمل كذا. حتى ساعتها ما كنتش معروف، محدش كان يعرفني، بس هم كان عاجبهم فكره ان في حد بيعمل الفكره دي، وما فيش ناس اصلا اوريدي بتعملها في دمنهور. بس بدات اصور. كان ساعتها في ناس كانت بتبقى طبعا مقتنعه ان انا بعمل اعلان، فانت بتاخد ألوفات مؤلفة بقى، وفي ناس بتاخد مش عارف ايه. الكلام ده طبعا مش حقيقي خالص خالص خالص، بالذات في دمنهور. ممكن ده يحصل في القاهرة ماشي، وفي ناس كده فعلا ومش كلهم برضو. بس حتة ان انت بتاخد فلوس في كل فيديوهات دي حاجة مش حقيقية خالص خالص. وانا مش هاخد فلوس علشان يعني حاجة تخالف ضميري. بالعكس، انا الحمد لله ما بشتغلش مع حد غير لو انا متاكد ان الحاجه دي كويسه. وعمري ما نزلت ان مثلا الحاجه دي حلوه وهي طلعت وحشه عشان انا عامل اعلان لحد. وببقى بقول ده للشركه اللي جايباني، او حتى لحد من صحاب المطاعم لما يعني بيكلموا حد من اللي شغالين معانا، بنقول لهم الكلمتين دول، ان لو في حاجه وحشه هنقول عليها وحشه، لو في حاجه حلوه هنقول عليها حلوه، بما يرضي الله زي ما بيقولوا. في الاول وفي الاخر دي حاجه في وشي وفي وش الناس اللي هتتعامل، وانت اللي هتخسر برضو، ان الناس هتيجي هتشتمك وهتشتمني وهتشتم صاحب المكان. فليه نعمل حاجه شبه كده؟ بس يا سيدي، ففكره ان الناس بتاعت السوشيال ميديا بياخدوا فلوس كتير، وان في بقى ارباح ومش عارف الكلام ده مش حقيقي خالص. والدنيا بقت صعبه شويه في الحته دي. مش كل الناس بينزل لها ارباح، ومش كل الناس بتعمل فلوس من السوشيال ميديا زي ما انتم متخيلين خالص. انا مش معتمد على السوشيال ميديا بشكل اساسي، دي هوايه. انا بحب اصور من وانا صغير جدا ستوريهات، بحب اصور فيديوز صغيره، بعمل حاجات كده.
من ايام حتى الدوب سماش، لو حد فاكر الدوب سماش ده كان ايه اصلا، من قبل الميوزيكلي اللي هو بقى تيك توك حاليا. بس ف يعني 3/4 الفيديوهات اللي انا منزلها تقريبا على الصفحه انا ما خدتش عليها فلوس خالص، او يمكن اكتر من 3/4 علشان الناس مقتنعه ان انت بتاخد فلوس فبتقول الكلام ان الاكل حلو. الاكل اذواق يا جماعه، في الاول وفي الاخر كل واحد ليه راي في الاكل بالذات يعني. حتى انا بحب اطلع صحابي علشان ممكن حاجه تكون عجباني مش عجباهم، او العكس حاجه مش عجباهم وعجباني، او لا مش عجباهم بس مش عجباني. بس كده. فده باختصار شديد حوار السوشيال ميديا. وكمان اي حد حابب يبدا الموضوع ده ممكن تبدا من البيت بموبايلك. انا كنت بادئ بموبايل ضايع جدا، كنت بادئ بمايك ضايع قوي، كان ب50 جنيه تقريبا او حاجه كده. يعني فانت لو عايز تبدا هتبدا، مهم بس يبقى عندك فكره وعندك هدف للموضوع ده. حاول بس تحط او تعمل حاجه جديده محدش عملها. ما تكررش الحاجات التانية اللي الناس بتعملها او الطريقه، ما تحاولش تقلد حد. وكمل في الموضوع ده لحد الاخر، ما تيأس يعني خالص. احنا تقريبا قعدنا نصور 1.5 سنة لحد ما بدأنا نقول ها بسم الله يعني، ونجيب فيوز. ما كناش بنجيب مشاهدات خالص، كانت الفيديوهات بتنزل 2000 فيو 3000 فيو، لحد ما الحمد لله كده كنا منزلين فيديوهين في نفس التوقيت تقريبا. كنا منزلين فيديو بنعمل يعني ازاي تتفسح بأقل سعر في دمنهور في الصيف. بس يعني الفيديو ده حصل بعد كده مشاكل في المكان اللي احنا صورناه، فمش هينفع اقول الفيديو. وفيديو تاني كنت مصور احسن شاورما مصري، فكنت بعمل مقارنه ما بين شاورما مصري وما كانش فيه ناس كتير. وساعتها كنت مصور مطعمين تقريبا، وقلنا ده احسن وده اوحش ومش عارف ايه. الفيديوهين دول ضربوا، فالحمد لله بدات اسمع شويه والناس بدات تعرفني. بس كده. ده باختصار شديد حتة التصوير، وحتة لو عايز تجرب تصور ممكن بقى تقولوا لنا في الكومنتات وتقترحوا علينا ممكن نصور مع مين. ولو انت حابب تصور معانا تبعت لنا على الواتساب اللي على الصفحة. وحاولوا تعملوا لي سبسكرايب على اليوتيوب عشان الحلقات هتنزل كاملة عليه ان شاء الله. وتسوي لي فولو على انستجرام، فما تنساش اليوزر بتاعي. خش اعمل لي فولو على انستجرام، بننزل ستوريز باول باول وريلز. تابعني وانا برد على الناس كلها. الحمد لله يعني مش بحب يبقى الموضوع يعني اللي هو انا بقى مشهور ومحدش يكلمني والجو ده. الحمد لله مش مشهور قوي يعني، بس بنحاول. بس كده. فلو الفيديو عجبكم او فكرة البودكاست دي عجبتكم، فممكن تعملوا لايك وشير وتمنشنوا الناس اللي حابين يصوروا معانا، او تقترحوا عليا اسماء ناس. وما تنسوش برضو تقولوا لي اسم للبودكاست ده. بس كده، بحبكم. شكرا.